ما شاء الله يا عمي، هذول احفادك؟ الله يصلح. الله يخليهم لك ان شاء الله. الله يصلح. من اول اذا جوك احفادك ومضروبين من اخوك ولا من ابن عمك، تضربهم؟ تقول لهم شيء؟ تطالبهم؟ لا والله ما طالب. تطالب ولد عمك اخوك هذا اللي ضربه؟ لا والله ما طالب، اقول زدهم. طيب والحين في جيلنا هذا ايش يسوي؟ يجي لك هذا مجنون، لو تضرب سعيد يضرب ولعك زعلت على اخوك. والله انك صادق يا عم. عيسى لو يضرب ولعك زعلت سعيد. والله محلتني، يمكن اضرب اخوي انا. الصقعان يضرب عيال الفريد كله، وقالوا ضربنا صقعان، قالوا زدهم يا صقعان. الله يرحم صقعان والله. ابو مالك عطنا قصتك يوم صرت امام للمسجد. والله انا كنت امام للمسجد، اصلي بالمسجد مدة حول شهر. اليوم جيت بصلي بهم صلاة الفجر، ويا والله في ناس متعلمين وناس افهم مني، وانا اقعد اتاخر بظن يتقدم احد عني، لا قاعدين ينقدون على كلام قرايتي ويا والله يا معيوي احد يتقدم قال وقفوا. اخر ما اعرف اقرا ولا انا بينزلني من المسجد. اي والله مرض. لا انا بينزلني من المسجد صح، وبظن حد يتقدم في الصلاة السرية يعني. اي والله يا معي احد يتقدم، وهم يدهونان قريت تحيات هذا حد يتقدم من المسجد، اكل معانا فيه وانا اعود قالوا صل وانا اتقدم وانا قاعد اصلي. ها صليت عليه. وش قريت في الركعة الاولى والركعه الثانية؟ قصيت صوتك. قريت اللي اعرفه، قريت اوليه الحمد. الحمد. اي وتالي قريت السورة انا اعرفها من السورة اللي اعرفها. ها ويوم مني سلمت. هي والله يوم بعضهم بعض قالوا هذا من حطه في المسجد. والله يصلي ابنه. هذا من حطه في المسجد. قال عامة كل واحد قال كنت شفتي كم قرا تحت كتاب. قال كيف قراها؟ قال والله ما قرا منها الصح. لو انه حرف الواحد. هذا يقدمه هذا من حطه، من يقدمه؟ المهم انه طلعنا من المسجد، طلعنا الى الرئيس يناديني قال انت تعرف فتحت كتاب؟ والله ما جبت فتحت كتاب. انا ما يقول الحمد. انت تعرف الحمد؟ اي. ها وقال لي هات فتحت كتاب. اي والله ما جبت فتحت كتاب. قال يا ولد انت ما تقدر فتحت كتاب، ما ادري وش ها انا بدي ما علمنا غير بالحمد. صح. ها ما جيت تعلمنا. قلت والله ما اعرف. قال ومن اللي حطك؟ طردوك من المسجد. إيه بعدها ما صليت. قالوا اسمي من اللوحة الباب، من اول حفظ اسمي على الباب. قال ما يصلي علشان ما قريت الحمد. الحمد. طيب انت لك شهر كامل تقرا عليهم وش؟ اقرا الحمد يا رجال، بس هو جاني فتحت كتاب. انا ما اعرف الفاتحة. هو كان يقرا في الايام. إيه؟ يصلي بالظهر والعصر. إيه. السرية. استغفر الله. الجهل. اي والله الجهل.